قصة اليوم عن شخص تورط بديون كبيرة وفكر بطريقة غريبة لحتى يقدر يسدد هالديون. السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. قصة اليوم من المملكة المتحدة، تحديدا من مدينة برادفورد بمقاطعة ويست يوركشير شمال إنجلترا، وهي المدينة اللي جرت فيها أحداث القصة عن شخص اسمه تامور خان. ولد تامور عام 1985 ونشأ بمدينة برادفورد مع عائلته، وبالعشرينات من عمره اشتغل بشركة لتأجير السيارات. حياة تامور كانت طبيعية جدا، بس هالشي تغير لما صار عمره 30 سنة وانقلبت حياته 180 درجة. شو اللي صار؟ بدأ تامور بالتردد على الكازينوهات ليلعب القمار، ومع مرور الوقت صار يروح بشكل شبه يومي. بمرات قليلة كان يربح، وبمعظم الأوقات كان يخسر. بالمحصلة كان يخسر كل الفلوس اللي طالعها من شغله على لعب القمار، وحالته المادية صارت سيئة كتير. الموضوع بالنسبة له صار هوس وإدمان، وما عاد قدر يوقف. ورغم إنه أفلس وما بقي معه أي شيء إلا إنه كمل بلعب القمار، صار يتدين من أصدقائه ومن الأشخاص المقربين منه لحتى يروح على الكازينو يلعب. كان مفكر إنه إذا تدين ولعب رح يربح ورح يقدر يعوض الخسارات اللي خسرها ويسدد ديونه، بس اللي صار كان عكس هيك تماما. شو اللي صار؟ استمر تامور بالخسارة، وبدل ما يسدد ديونه الديون تضاعفت، ووصل مجموعها للديون ل80,000 جنيه استرليني، يعني حوالي 104,000 دولار. مشكلة تامور ما كانت إنه الدين صار كبير، مشكلته كانت إنه ما عاد يقدر يروح على الكازينو ويلعب قمار. بالنهاية وصل لمرحلة ما عاد لقى حدا ممكن يقبل يدينه، وأصدقائه بدوا يطالبوا بديونهم. وقتها بس أدرك تامور حجم الورطة اللي تورطها، وقرر إنه يلاقي حل لهالمشكلة. وبعد التفكير توصل لطريقة بتخليه يحصل على مبلغ كبير خلال وقت قصير، بحيث إنه يسدد الديون اللي عليه ويستمر بلعب القمار. شو هي هالطريقة؟ أنشأ عدة حسابات على مواقع الإنترنت المخصصة للتعارف والزواج، واخترع شخصية باسم وهمي، وبدأ يتواصل مع سيدات على هالموقع. الشخصية الوهمية اللي اخترعها تامور هي شخصية رجل أعمال ثري عنده عدد من الشركات، واسمه سهيل حسين. تحت اسم هالشخصية الوهمية قدر تامور إنه يتعرف على عدة سيدات عن طريق هالمواقع. كان يختار السيدات اللي أكبر منه واللي وضعهن المادي جيد، وبعد تعارفه على كل سيدة من هالسيدات كان يوهمها بأنه بيحبها ويوعدها بأنه رح يتزوجها. اللي ساعده على إيهام السيدات بأنه رجل أعمال ثري الملابس الفخمة اللي كان يلبسها، والسيارات اللي كان يركبها ويتصور فيها، واللي هي بالحقيقة من شركة تأجير السيارات اللي بيشتغل فيها. شو كان يستفيد من كل هالشي؟ الغرض من الشي اللي كان يعمله هو الاحتيال. بعد وصول العلاقة بينه وبين كل سيدة من هالسيدات لمرحلة التخطيط للزواج، كان يقلها انه عنده نقص بالسيولة وبحاجة لمبلغ كاش لحتى يقدر يمشي اموره. كان تامور متقن للدور لدرجة انه كل سيدة من هالسيدات كانت مقتنعة انه هو رجل اعمال ثري عن جد، وما خطر ببال ولا وحدة فيهن انه ممكن يكون نصاب ومحتال. وبما انهم كانوا مقتنعين فيه لهالدرجة، وكل وحدة منهم كانت شايفة فيه شريك المستقبل، فما كان عندهم مشكلة انهم يعطوه المبلغ اللي بده اياه بدون ما يناقشوا. بالنسبة لهم الفلوس مو مهمة، اهم شي العريس ما يروح. طبعا بعد ما كان يحصل تامور على المبلغ من السيدة، كان يختفي فجأة بدون ما يترك لها اي طرف خيط ممكن يوصلها إله. إضافة لأنه تامور كان يختار سيدات حالتهم المادية جيدة لحتى يحتال عليهم، كان يختارهم كمان من خلفيات ثقافية معينة، بحيث أنه بعد ما ينصب عليهم يخافوا أنهم يشتكوا أو يخبروا حدا أنه تم الاحتيال عليهم، لحتى ما يتسببوا بفضيحة لعائلاتهم. وبهيك بيكون ضمن أنه نجا بفعلته بدون ما يتلاحق. ورغم أنه تامور سدد كل الدين اللي عليه، واللي هو 80,000 جنيه استرليني، ونصب على هالسيدات بأضعاف هالمبلغ، إلا أنه الشغلة عجبته وكمل بالاحتيال وما وقف. كان يحتال على السيدات بمبالغ كبيرة، ويروح على الكازينو يصرف كل شي على قمار، بس الحصول على فلوس عن طريق الاحتيال إلا ما ينكشف بالنهاية. واحدة من السيدات اللي تعرف عليهن تامور بهدف الاحتيال
اسمها إيليا علي. إيليا هي سيدة من مدينة برمنغهام وعمرها 42 سنة، تشتغل مديرة مالية بشركة كبيرة، وبحكم عملها بهيك منصب فالمفروض أنه وضعها المادي جيد، وبما أنه أصولها باكستانية ومن عائلة محافظة فهالشي رح يخليها ما تحكي لحدا لحتى ما تتسبب بفضيحة لعائلتها. لهيك هي ضحية مثالية بالنسبة لتامور. كالعادة أوهم تامور إيليا أنه بيحبها ودخل معها بعلاقة عاطفية، ولما صاروا بمرحلة التخطيط للزواج قالها أنه في عنده نقص بالسيولة وبحاجة لمبلغ لفترة قصيرة. طبعا هي كانت مفكرة أنه هو رجل أعمال ثري وأكيد رح يرد لها المبلغ، وما كان عندها مشكلة أنها تعطيه، بس المشكلة أنه ما كان معها المبلغ اللي طلبه. صح هي كانت تشتغل بوظيفة كويسة وراتبها كبير، بس كمان كانت من النوع اللي بيصرف كتير، ما كانت موفرة أي مبلغ، بالعكس كان عليها ديون كمان. خافت إيليا أنه علاقتها بحبيبها الثري سهيل حسين تتأثر وزواجها منه يلتغي إذا ما ساعدته، لهيك قررت أنها ما تخبره أنه ما معها هالمبلغ لحتى تحاول تأمن له إياه بأي طريقة. من وين ممكن تأمن له إياه؟ على اعتبار أنها المديرة المالية للشركة اللي بتشتغل فيها وعندها إمكانية الوصول للحسابات البنكية لهالشركة، قررت أنها تسرق فلوس من هالحسابات وتعطيهم لحبيبها، طالما أنه رح يرجع لها إياهم وتردهم لحساب الشركة خلال وقت قصير. سرقت حوالي 319 ألف جنيه استرليني وعطتهم لحبيبها، هالمبلغ بيطلع حوالي 415 ألف دولار تقريبا. بعد ما عطته المبلغ اختفى سهيل حسين أو تامور وما عاد لقت له أي أثر، ومثل العادة كان ضامن أنه عملية الاحتيال ما رح تنكشف لأنه إيليا من عائلة محافظة وما رح تقدر تشتكي عليه. بس اللي ما كان تامور حاسب حسابه إنه إيليا سرقت هالفلوس من الشركة، واللي زاد الطين بلة إنه إيليا ما اكتفت بإنها سرقت المبلغ اللي عطته لحبيبها، عجبتها الشغلة ولقت إنه الموضوع سهل وسرقت فلوس كمان. دفعت الديون المترتبة عليها لأفراد عائلتها واشترت ذهب ومجوهرات بقيمة 191 ألف جنيه استرليني. سرقت كمان 75 ألف جنيه استرليني لحتى تسافر لدبي وتقضي إجازتها هناك. مجموع المبالغ اللي سرقتها إيليا علي من الشركة خلال سنة واحدة بين عامي 2015 و 2016 تجاوز 610 آلاف جنيه استرليني، يعني حوالي 794 ألف دولار. السرقات الكبيرة اللي سرقتها إيليا أدت لكشفها، وخلال التحقيقات معها اعترفت أنه حبيبها سهيل حسين احتال عليها، ومن خلال البحث عنه قدروا المحققين يوصلوا للشخص اللي اخترع شخصية سهيل حسين واللي هو تامور خان. من خلال التحقيق معه اعترف تامور أنه احتال على 5 سيدات بمبالغ مجموعها أكثر من 993 ألف جنيه استرليني، يعني حوالي 1,292 ألف دولار. المفارقة أنه لما ألقي القبض عليه ما كان بقيان معه إلا 9000 جنيه استرليني بس. طبعا كالعادة روح كل هالفلوس على لعب الأقمار. بعام 2017 أدين تامور خان بتهمة الاحتيال وحكم عليه بالسجن لمدة 8 سنين ونص. أما إيليا علي فحكم عليها بالسجن لمدة 30 شهر إضافة لسداد المبلغ اللي سرقته من الشركة. برأيكم هالأحكام مناسبة ولا لا؟ اكتبوا لنا رأيكم بالتعليقات، ولايك للفيديو لحتى يظهر بالمقترحات لأكبر عدد ممكن من المشاهدين. هاد كان كل شي لليوم، شكرا على المتابعة، سلام.